على شيء يكون انيق وحلو وبنفس الوقت brand، فراح تختار هذا الموديل، لان الموديل كلش راقي وحلو وفخم بنفس الوقت. تشوفون انتم ماله بنات تقدرون تتحكمون بطريقة لبسه، ممكن تلبسوا وياه كعب، ممكن تلبسوا وياه ترون shoes يتحول بهول sport. هذا الفستان الوحيد اللي تقدرين تلبسيه بكل الوقت. سعره يكون 44 وربع بس. تعالوا اشوفكم شلون. لا، 44 وربع، هو 40 وربع. تعالوا يا اشوفكم جمال الالوان مالته. اتوفر باللون الاسود بهالجمال وبهال quality الحلو الراقي اللي تشوفوه قدامكم، متوفر باللون اللي انا لابسته، متوفر باللون ال off white. الوانه بلاعه، بس شوفوا لي الفخامة، بس شوفوا لي الشغل. يعني الناس اللي تشتري براندات راح تعرف انه هذا brand من الخامة ومن ال quality مالته. سعره كلش كلش مناسب على الاشياء الحلوة اللي موجودة بيه. تفاصيله كلش حلوة، قماش مالته wow، قياساته متوفرة من 38 لحد ال 44. تقدرون تختارون اللون اللي يعجبكم ويناسبكم، زائد راح يكون هواي.